بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الثاني إن شاء الله غادي نحاولوا نصايبوا فورمولير نوميريك أو استمارة رقمية. غادي نستخدموا ديما برنامج مايكروسوفت وورد. غادي نخدموا ثلاثة ديال الأدوات باغ ديفلوبور، لي زوتي إيريتي اللي تيكون في وسطهم لي كونترول دو فورمولير. نحاولوا نملؤوا واحد الاستمارة بطريقة رقمية، ما غاديش نعمروها عن طريق يعني الورقة غادا تطبع وغيعمرها الشخص بالستيلو، ولكن غتعمر في الحاسوب. دونك باش نصايبوا هاد الفورمولير نيميريك نتكلوا على الله. بسم الله. اول حاجه عندنا واحد التكست وحتى هو غادي تعطى لكم في المرفقات ان شاء الله. هاد التكست هذا غادي نحاولوا ما امكننا ان نرجعوه بحال هاد الشكل اللي كتشوفوا دابا هنا. طبعا كاين فيكم اللي سبق له دارها او ربما كيعرف الطريقه، فما فيها باس اننا نعاودوا نرجعوا ونحاولوا نصايبوا بحال هاد لو فورمولير هذا. دونك اول حاجه غادي نديرو باش نصايبوا الفورمولير شنو هي؟ خاص ضروري ولا بدا نوسعوا المسافه ما بين السطوره ونحاولوا نديروا شويه ديال لا ميز فورم ولا ميز باج. دونك انا غادي ناخذ هاد لو تكست ديالي فوالا. دونك غنوسع شويه ما بين السطوره، نسيليكسيوني لي لين ديالي كاملين ونمشي باش نحدد المسافه ما بين الاسطر. هي كاينه عندنا هنا، غادي ناخذ حتى كاع جوج ونص. تري بيان. بالنسبه للفورمولير دانسكريبسيون او العنوان اللي هو الاستماره، غادي نمشي لانسيرسيون ونحاول نبدلو الشكل فورم وورد ارت. الشكل المذهب هو احسن ما كاين. الوغ طبيعي جدا ان التكست غادي يطلع لان خلى هاد لا فورم خلات المسافه من الجنب اليمين. دونك غادي نحاولوا نوسعوا شويه هاد لا فورم ديالنا باش ما يبقاش التكست طالع للفوق. تري بيان. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ غنبدلو لا فورم ديكريتور في لاكوي. هي راه كاين عندي هنا في اكوي باش نبدل لا فورم ديكريتور اوتوماتيكمون. فاش كنصايب واحد لا فورم وورد ارت هو كيعطيني واحد لا باغ جديده فورما. هاد لا باغ هادي هي بها كان يمكن لي نعدل في الخاصيات والميزه ديال هاد العنوان. دونك غنرجعوا لاكوي باش نبدلو لا بوليس يعني الكتابه. يمكن لي تو سامبلومون نكليكي هنا ونكتب لا بوليس ديالي امباكت. هاد لا بوليس عندها لي كاركتير شويه كبار. اونطري فوالا. دونك لي كاركتير ديالها غلاض وكبار شي شويش غادي يساعدونا في هاد لا فورم اللي حنا خدمنا دابا باش تبان 3 دي. حاولوا ما تخليوش هاد المسافه هادي كبيره بزاف في هاد لا زون هادي. دونك غادي نموديفي لا هوتور ديالها واحد شويه فوالا. ومعليش الا احتفظت بواحد المسافه بعيده شي شويه عليه بالنسبه للعنوان اللي هو انفورماسيون بيرسونيل. الوغ فاش كنجي نسيليكسيون انفورماسيون بيرسونيل كتلاحظوا تيتسيليكسيون حتى العنوان ماشي اشكال. غادي نمشي لميزون باج وغنزيد اسباسمون افون فوالا. غندير 24 مزيانه. بالنسبه لهاد الفورمولير اللي كتبت دابا فين غادي نمشي نعدلها؟ غادي نمشي نعدلها في لاباغ اللي بانت عندي هنا فورما. ها هي كتبان في هاد البلاصه هادي. دونك اول حاجه غادي ندير غادي نمشي لهنا البيزوطاج. هنا عندي في لي فورم ديال لا بوليس باش نبدل الشكل ديالها ونردها ثلاثيه الابعاد باينه مزيان. غادي تلاحظوا انه ربما هاد لابا هادي ستيل وورد ارت ما غتبانش عندكم في هاد البلاصه، ربما تبان شويه جايه هنا في الجنب اليمين. طبيعي ماشي مشكل لان انا بدلت لا ريزوليسيون د ليكرون. دونك اوتوماتيكمون الا كانت عندكم ريزوليسيون مختلفه غادا تجي شويه مدفوعه لجهه اليمين. دونك غادي نمشي ناخذ بيزوطاج ونمشي لهاد الشكل هذا. عندي هاد الشكل مزيان ار ديكو. دونك غادي نفخ شويه دوك لي كاركتير فوالا. ومن بعد غادي نعدل الوضعيه ديالو في روتاسيون 3 دي. دونك في لا روتاسيون 3 دي كاين عندي واحد لا فورم اللي هي مزيانه هي هادي فوالا. ها هو الشكل عندي كيفاش ولا داير دابا. غادي نرسم عليه واحد لا فورم بيسكو انه يمكن لي نرسم لي فورم مباشره من هنا. هي مكتوبه فورم. ناخذ هاد لا فورم هادي اللي عندي هنا ريكتانغولير
الوغ نكليك عليها ونجي نحاول نرسمها ما امكانني في هذه المساحه هذه اللي كتبان هنا ديال العنوان. الوغ فوالا بحال هذا الشكل. غادي نمشيو نبدلو لها الستيل ديالها، غادي نكليكي وناخد اللون المذهب بيسكو حنا خدامين غير في المذهب. دونك لاحظتوا فين خدمت في ستيل دو فورم. دابا ما بقيتش مسيليكسيوني لوبجي وورد ارت، يعني هذا. فداك الشيء علاش ديزاكتيفاو هاد لي زوبسيون ديالو. دابا انا فين خدام؟ فخدام في هاد الريكتونغل، دونك فاش رسمتو وبقيت خدام فيه كيعطيني الادوات ديال الريكتونغل، تيتاكتيفاو هادو تيديزاكتيفاو ديال الوورد ارت. اون فوا نكليكي على الوورد ارت هما تاكتيفاو. دونك خصني نرد البال هاد المساله، نكليكي على لا فورم ديالي ونديبلاسيها باش تغطي العنوان. باش نزيدوها شويه في الشكل مزيان غنمشيو للكرياسيون ونمشيو لافي. لي زيفي غادي نختارو فير جيفري. فوالا هذا هو الشكل اللي بغينا. الوغ باش ما نخليوهاش مدرقه العنوان ديالنا، راه كيعطينا واحد لوتي في الجنب اليمين يمكن لي نستغلو. فوالا شنو غادي يدير؟ غادي يحول لا فورم ديالي ديغيغ لو تكست، يعني غيسمح للتكست انه يبان. فوالا تري بيان هو هذا. كما كتلاحظوا العنوان دابا ملي بان عندنا واحد المشكله ان عندهم الالوان قريبه، فمعليش الا حاولنا اننا نبدلوا اللون ديال هذا لومبراج. الوغ باش نبدل اللون ديال داك لومبراج غنمشي للفورما وهو كيسميه الكونتور. غادي نكليكي على فورمولير دانسكريبسيون، حاولوا تكليكيو على الخط ماشي على التكست بحال هكا بهذا الشكل باش يبان لكم بالضبط شنو غادي يوقع. اذا كليكيتو على التكست كيسيليكسيوني لو تكست ما تيبقاش باين الشكل ديالو 3 دي. ملي تنكليكي على داك الخط اللي هو بوينتي كيولي باين الشكل 3 دي. وغادي نمشي للفوق هنا، هذا هو الكونتور. غتلاحظوا غادي نحاولوا ناخذوا واحد لورانج شويه فرونسي. فوالا هو تيبدا يبان. هذا مزيان. فوالا فورمولير دانسكريبسيون. الوغ اذا رجعنا للدوكيومون اللي كان عندنا قبل واللي فيه الشكل، فوالا تقريبا تيشبه له. دونك غير اللون شويه زايد مغلوق عليه، ممكن نزيدو نغلقوه شي شويه من الكونتور توجور، ولكن سيليكسيوني لو تيتر ونكليكي قلنا علاش على الخط. غنمشي للكونتور وناخذ كولور فونسي اورانج فونسي. تري بيان. دابا غادي نحاول نقاد كيما شفنا في الفيديو الاول، غنحاول نقاد لو تكست باستعمال ديال لي تاكي او لي طابولاسيون. ضروري اهم حاجه نسيليكسيوني التكست كامل ما عدا العنوان انفورماسيون بيرسونيل. دونك غادي نسيليكسيوني لو تكست ديالي او لي لين ديالي، غادي ناخدو 3.5 بالضبط هنا 3.5. غادي تكحز نيميرو سيان في 3.5 وتكون دغوات. الو غادي نبدل الطاكي اللي تيكون عندي هنا في الجنب اليسار، وهذا الطاكي كنا هضرنا عليه في الفيديو الاول، هو اللي كيساعدني وكيتحكم في الوضعيه ديال النص في الورقه وكينظمها. دونك غادي نكليكي اون فوا بوي اون دوزيام فوا، وها هو دابا عطيني طابولاسيون دغوات. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ل 3.5 هنا وندير ان سول كليك، يلاه مره واحده. وعندي دونك غادي نكحز نيميرو سيان، وخصني واحد المسافه صغيره باش نصايب واحد لا زون فين غادي يمكن لاي واحد يعمر هاد الاستماره، وخصني نكحز ديك ديليفري لو عاوتاني بواحد المسافه باش تجي بعيده في الورقه. الا لاحظتوا مزيان الشكل اللي بغينا نوصلوا له هو هذا. دونك نيميرو سيان خصها تجي فوالا راك حزات بواحد المسافه. لا زون اللي غادي يكون عندي فيها لا سيزي ديال لو تكست، وخصني مسافه واحده اخرى تقاد فيها ديك ديليفري لو مع برينون مع تليفون وليو. وهاد المسافات هادو اللي عندنا هنا كلهم تقريبا غادي تلاحظوا هنا مقادين من الجهه اليمنيه بحال اللي شفنا في الفيديو الاول. دونك كاين الجهه اليسريه ديال التكست وكاين الجهه اليمنيه، دونك هادو كلهم غادي يخدموا طابولاسيون دغوات بالنسبه لهاد لا بارتي وبالنسبه لهاد لا بارتي الثانيه. دونك غادي نمشي قلنا ل 3.5 درناه
طابولاسيون دروات هي عندي باينه هنا. نخلي طابولاسيون دروات والتكست ديما سيليكسيوني، نرد البال لهاد المساله ونرجع نمشي لرقم 10، ندير ان سول كليك. الوغ بالنسبه للبلاصه اللي غيكون فيها لا سيزي او اللي غادي تكون فيها لا زون، ما خصنيش نستخدم طابولاسيون دروات، غادي نستخدم طابولاسيون غوش. غادي نرجع لا بارتي اللي فيها كنبدل الطاكي ديالي، غادي نكليكي حتى نخرج في طابولاسيون غوش. دونك فين غادي نمشي نديرها؟ غنديرها في 4 ديال السنتيم هنا، ان سول كليك، ونمشي ل10 ونص وندير عاوتاني ان سول كليك. دونك دابا راني ساليت لومبلاسمون ديال لي طاكي سور لا ريغل، وبهذه الطريقه غادي يسمح لي باش ننظم التكست في الورقه. بالنسبه الا مشى الانسان مثلا ما لقاش هاد لا ريغل، كنت قلتها في الفيديو الاول، غنمشيو لا بار افيشاج اولا الغوبون افيشاج، وغادي نختاروا اولا غادي نكوشيو لا كاز ريغل، لان فاش ما كتكونش كوشي ما كتبانش لا ريغل. نرجعوا لاكاي. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نقاد لي زومبلاسمون ديال لو تكست ديالي. غنكليكي قبل النيميرو سيان ان سول كليك، وغندير طابولاسيون اون سول فوا، ونجي قبل ديليفري ونكليكي وغندير عاوتاني غير طابولاسيون وحده اون سول فوا. هي عاد تقادات نيميرو سيان، لاحظتوها؟ دونك ما كنبقاش ندير طابولاسيون بليزيور ريبريز. هنا ديليفري مازال خصها تمشي فين غادي تمشي؟ تمشي في الجهه اللي فيها 10 سنتيم. دونك غادي ندير عاوتاني طابولاسيون بور لا دوزيام فوا، ونجي من بعد لي دو بوين ونعاود ندير طابولاسيون. هنا شنو كندير؟ كنظم الوضعيه ديال الكورسور. ها هو تيتنظم الكورسور، غادي يولي ساهل ملي غادي نبغي ناجوتي لي زون دو تكست. الكورسور وضع ليا لومبلاسمون ديال دوك لي زون دو تكست. دونك غنجي النيميرو دو باسبور قبل منها وندير طابولاسيون اون فوا، وما نعاودش نكليكي قبل ديليفري لو اون فوا بوي اون دوزيام فوا، عاوتاني من بعد لي دو بوين اون فوا. دونك لا ميم شوز هنا، نجي قبل لو نون طابولاسيون، قبل برينون اون فوا بوي اون دوزيام فوا، من بعد برينون نكليكي، ضروري خصني نكليكي هنا، نخلي واحد ليسباس ما بين لي دو بوين عاد طابولاسيون، ادريس لا ميم شوز، téléphone une fois puis une deuxième fois, téléphone une fois, date de naissance, date de naissance انا درت جوج مرات طابولاسيون، باش قلت لكم خصها دار اون سول فوا. نجي قبل ليو وندير طابولاسيون اون فوا، هاي عاد تقاد دات دو نيسونس، دونك طابولاسيون كدار مره واحده puis une deuxième fois. نجي من بعد ليو وندير اون فوا. situation familiale la même chose، نجي قبل منها اون فوا من بعد منها اون فوا. فوالا دابا حنا قادينا لومبلاسمون ديال لو تكست ديالنا. دابا غادي نصايبو واحد الريكتونغل كبير اللي غادي يجمع ليا هاد لو تكست كامل. دونك غادي نمشي لانسيرسيون، فورم، الريكتونغل هو هذا. دونك غادي نديسينيه، ونحاول ما امكاننا نقادو مع الريكتونغل اللي فوق منه باش يجي الشكل ديالنا مقاد. فوالا غادي نديرو له نفس لا ميزون فورم اولا نفس الشكل اللي اختارينا قبيله بالنسبه للعنوان اللي هو فورمولير دانسكريبسيون. دونك غادي نمشيو للفورما، ديما لا بار فورما كتاكتيفا فاش كنرسمو واحد لا فورم، وغادي نمشي عاوتاني ستيل دو فورم هنا. وشنو غادي نختار؟ الدوري. لا ميم شوز غادي نجي ونختار derrière لو تكست. خصني ضروري نكليكي على هاد لوبسيون دو ديسبوزيسيون اللي كاينه عندي هنا في الجنب باش كتعاونني. ربما بالنسبه للناس اللي عندهم لي فيرسيون بريسيدونت، وهذه ما شرطش ليها كنعتذر، ما غيلقاوهاش بالنسبه ل 2010 و 2007، فغيلقاوها فين؟ في ابياج. دونك راه يلقاوها الفوق في ابياج، راه نفسها. الا لاحظتوا الشكل اللي هنا هو هذا اللي هنا نفسه ابياج، كاين عندنا derrière لو تكست.
هي هاد الشكل اللي كاين عندي هنا. دونك derrière لو تكست فوالا، دونك تيبان التكست ديالي. دابا غادي نحاولو نقادو انفورماسيون بيرسونيل، نديرو لها حتى هي واحد لونكادرومون اولا ريكتانغل فورم. توجور عندي لا بار فورما ما اكتيفيا، وغادي نرسم لا فورم ديالي ريكتانغل. فوالا، دونك غادي ناخدو له اللون ازرق. وهاد الزرق عنده واحد لا ميزون فورم او عنده واحد ديكوراسيون، كتلاحظوا عنده واحد لا لوميير اللي خارجه منه. دونك هذيك لا لوميير الا مشيت للبار فورما يمكن لي نزيد نعدل فيها، نمشي لافي لوميير فوالا، وناخذ هذا الشكل هذا. نفس الطريقه اللي درنا بالنسبه لي ريكتونغل الاخرين، خصنا ضروري نديروه ديغيير لو تكست. دونك غنحاول نعدل هاد لو تيتر اللي عندي انفورماسيون بيرسونيل. كما قلت راه فاش غنسيليكسيونيوه اوتوماتيكمون تيقبض حتى العنوان اللي فوق منه، ولكن سي با غاف. الوغ غادي نديروه غرا، نكبرو شويه لا طاي ديالو 12 بركه، واللون ابيض غير باش يبان داك الكادر اللي صايبنا. معليش الا دفعناه واحد شويه هاد العنوان لان راه جاي لاصق في الكادر هنا. عندنا واحد لوتي كيساعدنا باش كندفع التكست ديالي، هو هاد لو غوتري. دونك كنبرك عليه اون سول فوا، ونحاول هاد الكادر هذا ديالي. الا ما بغاش يتقلط الكادر ديالي كاين واحد الحل، هو كنمشي لاوتي سيليكسيوني لي زوبجي، فهنا تعطيني لوتي باش يمكن لي نتحكم في داك الكادر. ممكن نبدلو الشكل ديال هاد الريكتونغل، كاين عندنا واحد الشكل احسن. الا مشينا للفورما توجور، وخصني نكون دائما كليكيت عليه. ما نساوش واحد المساله قبل نرجع لاكوي، ان الا ساليت من هاد لوتي سيليكسيوني راه خصني نديزاكتيفيها. لاحظتوا راها اكتيفي، دونك خصني نديزاكتيفيها باش ما تسببليش مشكل من بعد فاش نكون كنشتغل. غنمشيو للفورما. الوغ باش نعدلو هاد الشكل عندنا هنا واحد لوتي، ها هو تيكون عندنا في الجنب اليسار، موديفي لا فورم، كليكي عليه ونختار موديفي لا فورم. وهنا يمكن لي ناخذ لا فورم اللي بغيت، هي هادي بالضبط، هي اغوندي ولكن عندها واحد لي دو كوان دياغونال. فوالا، الوغ كيعطيني واحد لي ريكتونغل هنا مربعات صفر، راه يمكن لي نكليكي عليهم ونجليسيهم. خصني نبقى بارك عليه. لاحظوا معايا مزيان لا فورم شو كي كتبدا دير، كتبدا تتبدل. بغيناها بهذا الشكل هذا. فوالا دابا هي ولات مزيانه. دابا خصنا نانسيريو لي شون اللي غادي يمكن لا بيرسون تعمر فيهم لي دوني ديال الفورمولير. هنا غادي نحتاجو ضروري لواحد لا بار ديفلوبور. هاد لا بار ديفلوبور ما كتكونش باينه باغ ديفو في الوورد. الوغ كي غادي نديرو باش نافيشيوها، غنمشيو للفيشي، اوبسيون، هاي كتكون عندنا لتحت. حتى في لي فيرسيون 2007 2010 راه كاينه اوبسيون. غادي نمشيو لبيرسوناليزي لو روبون. هاي غادي تلقاو عندكم هنا في هاد الجنب اليمين مكتوبه ديفلوبور. دونك راه كتكون ديكوشي، نتوما غادي تكوشيو لا كاز وغديروا اوكي. تري بيان، غادي تبان عندي لا بار ديفلوبور. الوغ لا بار ديفلوبور عندنا فيها بزاف ديال لي زوتي دو ديفلوبمون، يمكننا نصايبو بها دي زابليكاسيون. غادي نخدمو حنا بالضبط هادو اللي هما لي زوتي هيريتي اللي قلنا لي فيهم عندنا لي كونترول ديال الفورمولير. كاين لي كونترول اكتيفيكس وكاين لي فورمولير. لي كونترول ديال الفورمولير حنا غادي نحتاجو بالضبط هاد لي كونترول ديال لي فورمولير. يمكن في فيديو اخر نشوفو لي زوتر كونترول لي زوتي اولا الادوات اللي لايقين. الوغ غادي ناخدو زون ديديسيون.
فوالا وعطاني الاولى هذه اللي غادي يمكن له يسيزي فيها لو تكست. نمشي عاوتاني هنا وناخذ عاود زون ديديسيون فين في النيميرو دو الباسبور لا ميم شوز هنا ديليفري لو شكون نيميرو سي ان لا ميم شوز عاود ديليفري لو زون ديديسيون هي هاد اللي مكتوب في وسطها ا و بي. عاود لو نون البرينون لا ميم شوز نمشيو للادريس téléphone, le lieu, date de naissance. الأخيرة اللي بقات لنا لا سيتوياسيون فاميليال حيت كاينين 4 ديال الحالات سيليباتير ماريي فوف ديفورسي دونك ما غاديش ندخلو هاد لا زون هادي لا غادي نستخدمو لا ليست. لا ليست هي زون ديديسيون يعني يمكن له يختار في لا ليست ما يمكنلوش يكتب اللي بغا انما كيختار في لا ليست. بيان سور كاين عندنا دوطخ زوتي هنا مزيانين حتى هما وسورتو بحال لا كازا كوشي فحال تما الا كان عندي شي شوا اللي خصو يدار. الوغ نمشيو للنيميرو سيان هاد لا زون ديديسيون اللي عندنا هنا غادي ندير فيها دوبل كليك. كيعطيني شنو تيعطيني كيعطيني لا فونيتر اوبسيون دو شون. هنا كنختار لي زوبسيون ديال هاد لا زون دو تكست. الوغ تيسولني قال لي شنو هو لو تيب ديال لي دوني اللي غيكونوا هنا واش غتكون دات واش غيكون تكست واش غيكون نومبر. نيميرو سيان جينيرالمون غادي يكون عندنا واحد الكاركتير وحده نورمالمون كيكون عندنا 6 ديال لي شيفر اولا 2 ديال لي كاركتير و 5 او 6 ديال لي شيفر. فدونك حنا شنو غادي نديرو غادي نخليو تكست اوردينير وغنكليكيو هنا وناخدو بروميير ماجيسكول يعني داك الحرف الاول اللي غادي يدير يعطيه لنا بالماجيسكول. بيان سور ما غيكونش عنده الحق يسيزي شحال ما بغا إليميتي دونك غادي نديرو 7 ديال لي كاركتير اولا 7 ديال لي شيفر. اوكي دونك انا وريتو هاد الانسان اللي غادي يعمر هاد الفورمولير وريتو بان راه تما غيكون تكست وانه ما خصوش يتجاوز 7 ديال لي زومبلاسمون 7 ديال البليصات فين يمكن له يعمر يعني يمكن له يكتب حرف ويدير 6 د الارقام. ديليفري لو معنيتها شنو ديليفري لو لا دات التاريخ فوقاش قبض لا كارت ناسيونال دونك غنديرو حتى هي فيها دوبل كليك وهنا ما غنخليوش تكست اوردينير. شنو غنديرو غادي نديرو دات ماشي دات دو جور ماشي التاريخ د اليوم التاريخ اللي غادي خدا فيه لا كارت ناسيونال. الوغ ديك لا لونغور ماكسيمال حتى هي لا ميم شوز ما غنخليوهاش إليميتي غنديرو 10. علاش 10 لان غادي يقيد بحال دابا الشكل ديال التاريخ تيكون عندنا فيها 2 ديال الارقام بالنسبه لليوم 2 بالنسبه للشهر 1 4 بالنسبه للسنه بيناتهم لي سلاش دونك غيكونوا 10. هنا في الفورما ها هو الشكل ديالها غادي تلاحظوا دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 عندنا النهار عندنا الشهر وعندنا السنه دونك 10 ديال الاماكن او 10 ديال الفراغات. اوكي نيميرو دو الباسبور تيكونوا نورمالمون عندنا 9 ديال لي كاركتير وفيها 2 لي كاركتير و7 لي شيفر دونك غنديرو 9 هنا. بالنسبه لا ميزون فورم نقدروا نديرو حتى هي بروميير ماجيسكول. لي زينيسيال ماجيسكول ملي تيكون عندي واحد الباراغراف اما بروميير ماجيسكول معناتها غير الحرف الاول كلشي مينيسكول او كلشي ماجيسكول دونك حنا غناخدو بروميير ماجيسكول. اوكي الوغ ديليفري لو لا ميم شوز دونك غادي نديرو نفس الطريقه عاوتاني كيما درنا مع ديليفري لو الاولى دونك غادي نديرو هنا في لاطاي 10 وغادي نجيو لهنا نختارو قبل بعدا هنا نختارو دات والفورما غادي نختارو هاد الشكل هذا لان عنده بزاف ديال الفورمات اخرين ديال التاريخ. دونك بالنسبه لو نون شحال غيكون عندنا من حرف نقدروا نختاروا بالنسبه لو نون نديروا مثلا 15 كاركتير
يعني الكنية يكون فيها شي 15 حرف. دونك هاد الانسان غادي نعطيوه يسيزي هاد لو تكست او يعمر هاد الفورمولير، ما نسمحولوش انه يبدا يدخل شحال ما بغا ديال الارقام. دونك هنا في لا ميزون فورم اولا شحال يدخل ديال التكست. دونك هنا في لا ميزون فورم، دونك في لو نون نديرو في لو نون يكون ماجيسكول بروميير ماجيسكول. اوكي لا ميم شوز بالنسبه للبرينون، غير ما نديروش 15 نديرو 10 مثلا، واخا كاين اللي عنده سميه طويله. دونك نديرو ماجيسكول ولا بروميير ماجيسكول. تكست اوردينير، تكست عادي. اوكي ما هواش دات ما هواش اور. لادريس هنا ما غاديش نفرضوا عليه، لان لادريس تكون طويله، دونك غنخليو تكست اوردينير illimité. بالنسبه للتليفون لا، كاين عندنا 10 د الارقام، دونك غنجي لهنا نبدل التكست وغادي نردها نومبر وغادي نديرو 10 ديال الارقام. بالنسبه للفورما شنو غادي نديرو؟ فورما غادي نديرو هنا 10 ديال الاصفار، باش بحال تما كتب مثلا الرقم ديال التليفون ونسى ما يديرش الصفر الاولاني اوتوماتيكمون غادي يدخلوا له الورد. اوكي دات دو نيسونس، دونك لا ميم شوز عاوتاني غادي تكون حتى هي دات، خصني نبدل الشكل ديالها دات وغادي نديرو 10. بالنسبه للفورما نختاروا نفس ديك الفورما اللي اختارينا قبيلات. اوكي لو ليو حتى هو ما غاديش نفرضوا عليه، دونك غنخليوها له illimité، ما عرفناش لو ليو اللي غادي يسيزي. هنا في لا ليست غنديرو دوبل كليك وغندخلوا لا ليست ديالنا. دونك قلنا غادي يكون عندنا سيليباتير، نديرو اجوتي ونكتبو ماريي entre parenthèses غنديرو الاو بالنسبه للفيمينان. اجوتي غادي نديرو ديفورسي عاوتاني entre parenthèses الاو اجوتي، ou veuf entre parenthèses ve veuve ajouter. Bien sûr خصو يدير ان شوا، هو اوتوماتيكمون البروغرام اللي كيلقى سيليباتير هي الاولى غيحطها هي الاولى في لا ليست وغتبان. داكوغ حتى الا ما بغيناهاش تبان ممكن نديرو دوبل كليك ونزيدو باغ اكزومبل، كنا نزيدو باغ اكزومبل دي تيغي بحال هكا، واحد 5 ديال لي تيغي ونديرو لها اجوتي في لا ليست ونطلعها الفوق. هنا راه عندي واحد السهم باش كيديبلاسي، فوالا فوالا باش يديبلاسي ليا داك لو تكست في الاول د لا ليست. الوغ ملي غندير اوكي غتبان عندي باغ ديفو. دونك لو فورمولير دابا راه تسالا، دونك عمرنا قديناه، يعني ممكن اي شخص يبدا يعمرو وسولون داك الكريتير اللي حددنا له حنا. بقات لنا واحد المساله ان لاباج حتى هي راه خصها تكون عندها واحد لا ميزون فورم صغيره، واحد لاغيير. غادي نمشيو نديرو في كرياسيون كولور دو باج. الوغ كاين عندنا في موتيف في تكستور، بيسكو حنا مشينا في المذهب غادي ناخدو كولور اورانج في موتيف بروميي بلان، غناخدو كولور اورانج ونخليو في لاغيير بلان كولور البيض هكا راه مزيان. ناخدو بالضبط هذا ما غاديش يديرونجي في لا فيو، دونك هذا حسن وغنديرو اوكي. فوالا كنلاحظوا دابا الشكل ديالو هكا ولا حسن. الفورمولير دابا ما يمكنش لاي واحد يعمرو الا قلنا له راه حنا دابا غادي ندوزو ليطاب ديال التعمار ديال الفورمولير. الوغ غادي نرجعو توجور لا باج ديفلوبور، غادي نمشيو لغيستراندغ لا موديفيكاسيون. غيستراندغ لا موديفيكاسيون سيتادير ما يبدلش لا ميزون فورم، ما يدير حتى شي حاجه في الفورمولير ابار انه يعمر الفورمولير، وهذا الشيء اللي بغينا حتى حنا بالضبط يدير. دونك ملي غنكليكيو عليها غيعطينا واحد لا فونيتر في لا بارتي دروات ديال ليكرون. اولا غادي نكوشيو لوبسيون ليميتي لا ميزون فورم ا اون سيليكسيون دو ستيل، باش ما يحاولش يبدل الشكل ديال الفورمولير، يبدل داك المذهب ولا يبدل الشكل اللي عندنا. هنا عاوتاني غادي نكوشيو لوبسيون ريستريكسيون دو موديفيكاسيون، autoriser uniquement ce type de modification dans le document. شنو غادي نautoriser ليه؟ فقط le remplissage de formulaire.
هكا غادي نكونوا كملنا الاستمارة الرقمية. دابا استمارة غيعمرها في الحاسوب ويسجلها. الوغ غادي ناكتيفي لا بروتيكسيون. وي اكتيفي لا بروتيكسيون. غادي يعطيني المود باس. الا كنت انا يعني عندي مود باس كنستخدمو بزاف ممكن نكتبو، الا كنت نخاف ننساه يستحسن ما نديرو شيء، راه دايرينو اونتر بارونتيز فاكولتاتيف. دونك ماشي مشكل حتى الا ما درتيش. اوكي غادي يحمي الدوكيومون. نفيرمي لا فونيتر. فوالا كتلاحظوا دابا فاش كنكليكي على لا فورم ديالي ما كتبانش لا بار اللي كانت تتبان عندي قبيله هنا فورما. ما يمكنليش نموديفي هاد لي فورم. بيان سور ابار بالنسبه للعنوان الفوقاني لان ما داخلش الفورمولير اللي هو فورمولير دانسكريبسيون العنوان. هنا عندي نيميرو سيان. غادي نجرب ندخل مثلا نيميرو سيان دي. فوالا تري بيان. نيميرو دو الباسبور. دونك ما كيسمحليش نزيد اكثر من داكشي اللي حددنا له. لو نون. نمشي للبرينون ونجرب نكتبو بالمينيسكول تيست. فوالا دونك هو تيحول الحرف الاول تيحولو ماجيسكول. بالنسبه لا دات نجرب الا كتبت له شي حاجه بحال هكا. دونك اوتوماتيكمون تيعلمني كيقول لي خصني نخدم اون دات ولا اون اور فاليد. دونك ما مقبولش انني نخدم هاد لا دات هذا، ولكن بحال تما الا درت باغ اكزومبل 22 6 باغ اكزومبل 2009 دونك ندوز لا دات الاخر دونك كتاكسبتا. دونك نجربو هنا في لا سيتوياسيون فاميليال. فوالا هو تيعطيني اون ليست باش كنختار. داكوغ دونك يمكن لي نختار فيها. دونك هنا لا دات عاوتاني لا ميم شوز غيعطيني باش ندخل لا دات لادريس نيميرو التليفون. نجربو الا دخلنا شي نمره ديال التليفون. دونك انا ما درت شي الصفر الا كليكيت هنا. دونك اوتوماتيكمون هو عطاني لو زيرو. دونك دابا هاد لو فورمولير il est contrôlable. يعني انا اللي كنتحكم فيه كنعطيه يعمر استماره، ولكن ما كنخليش يسيزي اللي بغا. انا اللي كنحدد له واش غيكون تكست، واش غيكون غيكون شي حاجه اللي هي نومبر على شكل رقم او غيكون على شكل دات. دونك هذه هي الاستماره الرقميه. اون فوا غادي يسالي غادي يبرك على اف 12 باش يسجل هذاك لو طرافاي اللي دار او هذاك الغومبليساج اللي دار ديال لي دوني. دونك لا ميم شوز بالنسبه لكم غادي تحاولوا تسجلوها باف 12. خصنا ولا بدا ضروري ولا بدا كما قلت يكون عندنا واحد الدوسي في الديسك دي. هكا الدوسي غادي نسميه مثلا اكزرسيس. بحال دابا هنا عندي اكزرسيس 1. ممكن نصايب نوفو دوسي ونسميه اكزرسيس 2. وعلاش كنسجلو في الديسك دي؟ لان الديسك دي فحال تما الا وقع شي مشكل في البيسي ديالي ما كيتقاش. يعني الا سجلت في دوكيومون ولا في البيرو تفورماطا البيسي راه تيمشيو لي دوك المعطيات. اما الا درتهم في الديسك دي غادي يبقاو عندي. دونك غادي ندير اوفرير وهنا غادي نسميه فورمولير. حاولوا ما تعدلوش هاد التيب ديال الدوكيومون ديالنا. غادي يبقى دوكيومون وورد انجستري. فوالا دونك الاستماره ديالي هي هذه الاستماره الرقميه. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ربما الا كانت شويه ديال الاسراعي باش نحاولوا ما يكونش الفيديو طويل بزاف. كنتمنى انكم توفقوا باش تصايبوا هذا الفورمولير. اهم حاجه هو انكم تصايبوه وتصيفطوه. يعني تصوروه واخا مزيان ولكن تصيفطوه عن طريق الواتساب غادي يكون احسن بكثير. دونك شكرا بزاف حيت تبعتوا هذا الفيديو هذا. الا كان عندكم شي استفسارات ولا شي تساؤلات نقدر نجاوب عليها من بعد. دونك شكرا بزاف. تنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم.